يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين 4 أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق 6 رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام ب6 أتت في يرملون عندهم قد ثبتت. لكنها قسمان قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما. إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. الرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل. في 5 من بعد 10 رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما. دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. أحكام النون والميم المشددتين. وغن ميما ثم نونا شددا وسم كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها 3 لمن ضبط. إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى وسمه إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. حكم لام ال ولام الفعل. للام الحالان قبل أحرفي أولاهما إظهارها فلتعرفي. قبل 4 مع 10 خذ علمه من ابغ حجك وخف عقيمه. ثانيهما إدغامها في 4
وعشرة أيضا ورمزها فعي. طب ثم صل رحما تفز، ضف ذا نعم دع سوء ظن، زر شريفا للكرم. واللام الأولى سمها قمرية، واللام الأخرى سمها شمسية. وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلن والتقى، في المثلين والمتقاربين والمتجانسين. إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان، فالمثلان فيهما أحق. وإن يكونا مخرجا تقاربا، وفي الصفات اختلفا يلقبا. متقاربين أو يكون اتفقا، في مخرج دون الصفات حققا. بالمتجانسين ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا، أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمنه بالمثل. أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب. بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون. والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا. حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها. والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم. واللين منها الياء وواو سكنا، إن انفتاح قبل كل أعلنا. أحكام المد. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمة وذا بمتصل يعد. وجائز مد وقصر إن فصل كل بكلمة وهذا المنفصل. ومثل ذا إن عرض السكون وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على المد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا. ولازم إن السكون أصلا وصلا ووقفا بعد مد طولا. أقسام المد اللازم. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه. كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا، والمد وسطه فحرفي بدا.
كلاهما مثقل إن أدغما مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي 8 انحصر. يجمعها حروف كم عسل نقص وعين ذو وجهين والطول أخص. وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف فمده مدا طبيعيا ألف. وذاك أيضا في فواتح السور في لفظ حي طاهر قد انحصر. ويجمع الفواتح 14 صله سحيرا من قطع كذا اشتهر. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي. أبياته ند بدا لذي النهى تاريخها بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على خاتم الأنبياء أحمدا. والآل والصحب وكل تابع وكل قارئ وكل سامع.